فطاير قطنية اسفنجية سهلة جدا بدون فرن في المقلاة. عشاق المخبوزات واللي مكسلين يفتحوا الفرن هيتبسطوا جدا من الفيديو ده. الفطاير القطنية الرائعة اللي انتوا شايفينها دي بمكونات بسيطة جدا في كل بيت. عملنا قبل كده فطاير خميرة محشية بالخضار وفطاير محشية بالبطاطس وفطاير مغربية، ولكن الفطاير دي تفوقت عليهم كلهم. ريحة الخبز بتاعتها رائعة وقوية جدا. الناس اللي بتحب المخبوزات السخنة كده دي سهلة جدا وممكن نعملها في البيت وهتطلع معاكم زي الفيديو بالظبط. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو أول مرة تشوفوني أنا اسمي نادية، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. المكونات بتاعة الفطاير دي مفيش فيها حاجة غريبة، كلها مكونات موجودة عندنا في البيت: دقيق، خميرة، حليب، مية. هنحتاج كوباية من المية الدافية، كوباية اللي مستخدماها 250 ملي، كوباية معيارية، وكوباية من الحليب الدافي، وربع كوباية من زيت الزيتون أو الزيت العادي، 1.5 صغيرين من الخميرة، يعني باكت خميرة وعليه ربع معلقة صغيرة لو هتستخدموا الباكيتات، يعني معلقة كبيرة من السكر. وهنقلب المكونات دي كلها مع بعضها. هنضيف الدقيق دلوقتي، وانا متعودة ان انا احط الدقيق على دفعات. انا محتاجة 5 كوبايات من الدقيق. الوصفة دي اخدت مني انا 5 كوبايات. انا هحط 3 وبعد شوية هحط 1، وانا بعجن هحط الكوباية ال5 علشان اتأكد ان الدقيق مش زيادة ولا قليل. حطيت معلقة صغيرة من الملح، وكخطوة اختيارية هنحط 2 معلقة كبار من الحليب البودرة، وده اختياري، هو بس بينقل المخبوزات لحتة حلوة جدا، ولكن من غيره المخبوزات جميلة جدا ورائعة. هو بس بيدي إضافة، ولكن يعني مش أساسي في الوصفة. قلبت الدقيق مع المكونات السايلة بالسباتشولا كده في الأول، وطبعا واضح إن العجينة محتاجة. حطيت كوباية كمان وهكمل تقليب. دلوقتي بقى هعجن بايدي. طبعا العجينه زي ما انتم شايفين بتلزق شويه. انا شايله لسه كوبايه، انا حطيت 4 وسايبه الكوبايه ال5 احط منها براحتي، فهحط منها حبه حبه طول ما انا شغاله في العجن علشان العجينه ما تنشفش زياده معايا. وزي ما انتم شايفين احنا عاوزين عجينه طريه وفي نفس الوقت بتلزق على خفيف قوي. انا عجنت العجينه دي لمده 3 دقايق تقريبا، يعني من 3 ل5 دقايق، مش اكتر من كده. المهم ان احنا عاوزين نحصل على العجينه اللي انتوا شايفينها دي طريه. لما نضغط عليها بصبعنا تلاقوها بتطلع لفوق كده. غطيتها وهسيبها علشان خاطر ترتاح لمده نص ساعه، مفيش تخمير طويل، هي نص ساعه مش اكتر. على ما العجينه دي ترتاح شويه هنجهز حشوه الجبنه بتاعتنا. هنحتاج 2 كوبايات من الجبنه الشيدر او الموتزاريلا او اي نوع من انواع الجبن اللي هي بتسيح، وممكن كمان مش لازم جبن بتسيح. وهنحط عليهم يعني ربع كوبايه كده من البقدونس المفروم، الاوراق فقط، يعني بلاش العيدان. وعلشان نلم الجبن دي مع بعضها متبقاش يعني بتفرفت كده مننا، هنحط عليهم اي نوع من انواع الجبن الكريميه. انا مستخدمه الجبنه الفته العاديه جدا. ممكن تستخدموا اي جبنه كريمي، ممكن تستخدموا جبنه كيري، جبنه فيلادلفيا، ممكن تستخدموا لبنه، ممكن تستخدموا اي حاجه. المهم ان احنا عاوزين نلم الجبن دي كلها مع بعضها. فانا ضفت يعني من الجبنه حبه حبه كده، يعني احتجت تقريبا 2 معلقة كبار، وفضلت اقلب لحد لما خليط الجبن اتلم مع بعضه كده. ده هيسهل عليا بس وانا بحشي المعجنات متبقاش مفرفته كده وتطير مني في كل حته. بعد نص ساعه العجينه طبعا كانت ارتاحت وخمرت على خفيف. حطيتها على سطح مرشوش بالدقيق، وحط عليها رشه دقيق كده من فوق، وهرتبها كده بس على شكل مستطيل، وهقسمها الى 8 قطع متساويه. يعني الكميه دي هتعمل معانا 8 فطائر من الحجم اللي انتوا شفتوه في اول فيديو، قد رغيف العيش البلدي الكبير. هناخد كل واحده فيهم وهنقفلها كده بايدينا. انا بقفلها بايدي كده من تحت علشان تبقى كوره، وممكن تقفلوها على سطح. انا وريتكم قبل كده طريقه تقفيل العجينه بس ما يكونش مرشوش بالدقيق. وبعد كده حطيتهم في طبق مرشوش بالدقيق. الطبق ده على فكرة ضيق، انا بعد كده ادركت الخطأ فنقلتهم يعني وزعتهم على طبقين عشان لما يريحوا ما يلزقوش في بعض. فحاولوا تبعدوهم عن بعض او تحطوهم في طبق اكبر من ده شوية وسيبوهم يرتاحوا 15 دقيقة. اهم حاجة ان هم يرتاحوا 15 دقيقة. وبعد كده حطيتها على سطح مرشوش بالدقيق وفردتها فردة خفيفة، وحطيت جواها معلقة كبيرة من الجبنة. طبعا المعلقة اللي انا مستخدمها دي كبيرة قوي، اللي هو بما يعادل 2 معلقة كبار مليانين من المعالق اللي هي العادية بتاعتنا. وبحط الجبنة جوه وبقفلها بالشكل اللي انتوا شايفينه دهوت،
وبقفلها بعد كده من تحت على شكل كورة زي ما انتوا شايفين كده. هو في المعجنات يعني تشوفوا العملية بتحصل ازاي احسن من الكلام. وسبتهم يرتاحوا لمدة تقريبا 5 دقايق، وبعد كده هنفردهم. اهم حاجة الراحة ما بين كل عملية والتانية. طبعا انا بفرد فيها واوريدي الحبة المرتاحين دولت بيكملوا راحة براحتهم، فهتلاقيهم خدوا لهم كده ربع ساعة راحة، بس انا سبتهم 5 دقايق قبل ما ابتدي شغل فيهم. وهنفردها على سطح مرشوش بالدقيق زي ما انتم شايفين كده. بصوا قد كف ايدي كده او اكبر من كف ايدي بشويه، انا كف ايدي صغير ورفيع، ولكن هي هتكون اكبر من كف ايدي انا شويه. وبعد كده حطيتهم في صينيه وغطيتهم وسبتهم علشان يرتاحوا لمده 20 دقيقه. عمليه الراحه للعجينه دي مهمه جدا علشان النتيجه النهائيه تطلع زي ما شفتوا في اول الفيديو. المهم انها ترتاح بس علشان تبقى قطنيه وهشه. وبعد كده حطيتهم على طاسة أو صاجة، يفضل تكون غير لاصقة. طبعا الطاسة دي سخنة ولكن على نار متوسطة علشان ما تتحرقش. المهم انها تكون سخنة. هتاخد لها تقريبا 3 دقايق على كل ناحية، من 2 ل3 دقايق. ممكن تسووها سوا كامل على كل ناحية فيهم، وممكن تبتدوا تقلبوا فيها واحدة واحدة، يعني ادوها لون خفيف وقلبوها وارجعوا قلبوها تاني وهكذا. وبعد كده بنضف بس الطاسه او الحاجه اللي انا شغاله عليها من الدقيق علشان ما يتحرقش ويبهدل الفطيره اللي بعدها. وهنحطها برده على السطح. اهم حاجه ان هو يكون سخن. هتاخد لها من 2 ل3 دقايق. وممكن واحدة منكم تفتح كده زي الفطيرة اللي فتحت معايا دي. انا متعمدة ان انا اصورها علشان اوريكم مش هيحصل اي حاجة. لو في واحدة فيهم فتحت طبعا هتطلع جبنة بره، امسحوا كده مكان الجبنة. ممكن تحطوا معلقة تسدوا بيها الفتحة دي لحد ما تخلص سوا. هي مش بتاخد اكتر من 2 يعني، ولكن في الغالب مش هتفتح معاكم. وبعد كده سيحت 4 معالق من الزبدة وحطيت عليهم حوالي 2 معلقة كبار من البقدونس ودهنت الفطاير. اول واحده دهنتها من الناحيتين، وبعد كده كل فطيره فيهم هحطها فوق المدهونه وادهنها من ناحيه واحده فقط، وهي هتاخد من الزبده اللي في الفطيره اللي قبلها. لو ما فيش زبده ممكن سمنه زيت، بس طبعا الزبده اخف بكتير وطعمها حلو جدا، بتدي لمعه حلوه وبتدي نكهه حلوه مع البقدونس كمان. طبعا شكلها بيتكلم عنها، قد ايه شكلها جميل وقد ايه ريحتها كانت رائعه. ريحتها بقى مع البقدونس ومع الزبده يعني كان خليط كده ما بين ريحه الفطاير والخبز والجبنه السايحه، كل الحاجات دي كده مع بعضها. شايفين شكلها عامل ازاي؟ بصوا من جوه شكلها هش وقطني ازاي، ومن بره خفيفه زي السفنجه كده، تدوسوا عليها تحس انها بترجع مكانها. وبس كده. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الوصفه اللي رايكم فيها، ونزلوا تطبيقاتكم على الجروب بتاعي على الفيسبوك، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه فيديو جديد.